هلا وبنات، جبت لكم تشكيلة فساتين عروس بأنواعها وأقسامها وكل الموديلات. كان إنه المنفوش أو اللي ينحت الجسم. ما أعرف أي موديلات أكثر تحبون. هو طريقة اختيار العروس للفستان جدا صعبة أكيد، يعني يتعلق بهواية شغلات. واحدة منها هو موديل جسمها، يعني خصرها صغير أو خصرها كبير، أو قسم التحتاني أكبر أو قسم العلوي أكبر. يعني هواية شغلات راح تتدخل من العروس تريد تختار الفستان. فلازم هي تاخذ بعين الاعتبار شكل جسمها، لأن مرات تشوفون فستان ممكن بالكتالوج أو ممكن بالتلفزيون تشوفوه على الإنترنت تجيبوه، بس بالعملي بشكل عملي ما راح يطلع حلو ومو بحالات التلفزيون على جسمها. ليش؟ لأنه شكل جسمها مو نفس الموديل. فدائما أخذوا بعين الاعتبار شكل الجسم، هل هي طويلة هل هي قصيرة، هل هي نحيفة. فهواية شغلات لازم الفستان يقعد حلو على الجسم، ومو شرط يطلع حلو بالصورة. ثاني شي هو لون البشرة، أكيد كلش مهم لون البشرة ويا تركيب اللون الأبيض أو الحليبي. هي شنو تفضل، أبيض أو حليبي؟ أو يعني لازم تشوف لون بشرتها تطلع حلو يا تركيبته. مرات اللون يكسر لون البشرة وياخذ الجمال بالعكس، فلازم تركزون على هذا الموضوع. انتوا طبعا ما تنسون تكتبوا لي بالكومنت اي فساتين حبيتوا، اذا حبيتوا واخذتوا بعين الاعتبار وراح تشيلون وتسوون هاي الفساتين. وما تنسون المشاركة، جدا احب تعليقاتكم، اقراها كلها واحبكم جدا. بعد اكو شي بموضوع الفساتين العرس، وهو الشي اللي هي تفضله، لان اكو اللي ينحت الجسم وضيق، واكو الموديل البرنسس والأميرة والمنفوش من جوا، واكو همنا الكتف مفتوح او ردان طويل، او تريده اكثر مستور او اكثر مفتوح. هو اصلا هم لازم تاخذ بعين الاعتبار مقدار الحركة، يعني هي عروس حركة او راح تقعد او راح تمشي. وين مكان العرس؟ هل هو برا، باردة، حارة؟ يعني هذا لازم كله. ومرات يعني لازم تختار الشال، هي تريد الفيل على راسها تول، أو تريد على جسمها على كتفها. يعني هواية شغلات، تحب الورد ما تحب الورد، أو تحب الكريستال. أنا شخصيا ما أفضل هواية كريستال بالفستان العروس لأن يصير خبصة، بس الورد أحبه بس إذا هو منه وبيه مطرز بشكل كلش خفيف. فخلينا نشوف الفساتين. أكيد تشكيلة منوعة جدا، بها أنواع وأقسام، وأعتقد أكيد راح تحبون كم واحد. وكتبولي أكيد كتبولي شنو رأيكم، وإذا توافقون أو لا. أحبكم جدا، وما تنسوا المشاركة.